السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا من جديد في قناتي وقناتكم قناة ندى رزان. في هذا الفيديو هذا غتشوفوا معايا العروض الخاصة ببيم ابتداء من يوم الجمعة 29 دجنبر 2023. خليكم معايا تعرفوا على جميع المنتوجات وعلى الأثمنة ديال كل منتوج. هذا غطاء الثمن ديالو 120 درهم ديال بلاصة وحده، العبار 160 على 220 سنتيم. لوينات كاينين فيه 4 ديال الالوان تتشوفهم من فوق في الصورة. وكاين كذلك هذا الغطاء لشخصين الثمن ديالو 140 درهم، حتى هو فيه 4 ديال اللوينات والعبار 200 على 220 سنتيم. وكاين هاد الحقيبة للسفر قابله للطي الثمن ديالها 30 درهم، كاينه في 4 ديال الالوان كيف تشاهدوا معايا في الصورة. متيوله زويونه ومتيوله. وكاين كذلك هاد الحقيبة للسفر الثمن ديالها 250 درهم. كاينه في ال gris وفي ال bleu marine. وكاين كذلك هاد الفرن هوائي متعدد الوظائف الثمن ديالو 1000 درهم. وكاين كذلك هاد الآلة، هادي آلة raclette الثمن ديالها 400 درهم، عارفة التخفيض حيت كان الثمن ديالها 450 درهم. وكاينه هاد الفرشاة الكهربائية لتنعيم الشعر الثمن ديالها 80 درهم. كاين كذلك هاد المجعد للشعر الثمن ديالو 130 درهم، كاين في ال rose bébé وكاين في ال noir، يعني جوج الالوان. كاين كذلك هاد المجموعة من 3 كؤوس للماء، كاين ديال 30 درهم وكاين مجموعة ب20 درهم. هادوك صغيورين لتحت 30 درهم والفوق اللي طوال 20 درهم. وكاين هاد المجموعة ديال 6 العلاقات الثمن ديالهم 50 درهم. ستة ديال العلاقات هنايا. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.